كاين اللي كيشري الديور ديال 25 مليون، وكاين اللي كيشري الديور ديال قل من 25 مليون. غتقول لي شنو هما الديور ديال قل من 25 مليون؟ غادي نقول لك هما الوداديات. الوداديات كاينين بزاف ديال المدن المغربيه، او اللي بغينا نقولوا بان جميع المدن كاينين الوداديات. كتلقى الدار بواحد الثمن جد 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 مناسب. ولكن اشنا هو المشكل في الوداديه؟ شنو الحاجة اللي خصنا نرد لنا البال؟ فوقاش نزعم؟ فوقاش نرجع للور؟ شنو هما الحوايج اللي مخبيهم هاد القضية ديال الوداديه؟ اللي خصنا نعرفوا اشنا هي الوداديه. الوداديه هي واحد الارض كيجي واحد السيد كيقلب على واحد الناس. افترضوا نبسطوا المفهوم ديال الوداديه. كيجي واحد السيد كيقلب على تسعود ديال الناس صحابو، كيوليو 10، تيقولوا اجي ناخذوا هاد الارض هادي. كياخذوا واحد الارض.